مع التمرين 4 دائما في سلسلة تتبع تطور التحول الكيميائي. المعطيات اللي كتقول نضيف 0.54 غرام من مصفوق الألومنيوم إلى أن 0.54 غرام ناش من الألومنيوم إلى 30 مليلتر. تما ام خصها تكون صغيرة، إذا 30 مليلتر، ام هذه مينيسكول ماشي ماجيسكول، ناش من محلول مائي لكبريتات النحاس. كبريتات النحاس المحلول ديالو هو سي او دو بلس زائد اس او 4 دو موان، هذا هو محلول كبريتات النحاس. ديال تركيز سي كتساوي لنا 0.5 مول، إذا سي كتساوي نديرها هنا 0.5 مول. المعلومات هذا المحلول. خلال هذا التفاعل تتكون أيونات الألومنيوم. إذا النواتج عندنا Al3+ و فلز النحاس Ci. هادو هما اللي عندنا. أولا أسمى هذا التفاعل الحاصل. إذا أولا معادلة التفاعل الحاصل. هذا التفاعل الحاصل قد هذا النوع هذا اللي كيعطيوني متفاعلات ونواتج كيكفي أنني في البداية نوضع كل نوع في بلاصتو. إذا هنا النواتج وهنا المتفاعلات. إذا المتفاعل الأول باين هو Al زائد المتفاعل الثاني هنا فيه جوج الأنواع، نصريت شوية حتى نشوف النواتج. النواتج عندي Al3+ مع Ci. إذا في نظركم إذا Al هي اللي تحولت ل Al3+. هاد السؤال هذا واش غيكون جا من هاد النوع أو من هاد النوع؟ إذا فهادو بجوج شكون غيكون تفاعل فيهم مع الألومنيوم؟ واش سي او دو بلس ولا اس او 4 دو موان؟ كتلاحظوا بأن في الناتج عندنا سي او، إذا غيكون تفاعل سي او دو بلس. إذا زائد هنا ندير سي او دو بلس. غتقولوا هاد الكبريتات هذا أيوا الكبريتات نقول لكم عليه بأن كاين في المجموعة الكيميائية وما كيشاركش في التفاعل كنسميوه نوع غير نشيط في التفاعل هذا. إذا الآن كنمروا للموازنة. بالنسبة للعدد عندي هنا وحدة الألومنيوم وهنا وحدة الألومنيوم لا إشكال، عندي هنا وحدة النحاس هنا وحدة النحاس لا إشكال. المشكل فين كاين هو في الشحن. إذا هنا قبل التفاعل عندي جوج شحن موجبة وهنا عندي 3 شحن موجبة. إذا راه خصك توازن، ماشي غير العناصر اللي خصها تكون موازنة حتى الشحن. إذا كنمشيو باش يتوازنوا الشحن، هنا 3 وهنا جوج، إذا المضاعف اللي بيناتهم هو 6. إذا ولاو عندي هنا 6 وهنا 6 توازنت المسألة. إذا باش يوليو عندي هنا 6 كنضرب هنا في 3 وهنا كنضرب في جوج. إذا هنا ولاو عندي 6 شحن وهنا 6 شحن، ولكن خصنا نرجعو نوازن العناصر. شحال عندك هنا النحاس 3 غنضرب هنا في 3. شحال عندك هنا ديال الألومنيوم جوج وهنا وحدة، إذا غنضرب هنا في جوج. إذا هكا غتكون كتبتي المعادلة ديال التفاعل. السؤال الثاني قال لك باستعمال الجدول الوصفي حدد التقدم الأقصى والمتفاعل المحيط. إذا الجدول الوصفي للتفاعل. إذا كنظن دابا بأن استقرت الشكل ديالو بهذا الشكل كاين 5 ديال السطور أفقيين واحد جوج 3 4. هنا غادي نقسم نزيدو 5 هنا. هنا قلنا كنقسمو وهنا 4 الأخرى. هنا كميات المادة بالمول. هنا معادلة التفاعل. هنا حالة تحول. قلنا كاين حالة بدئية، حالة تحول وحالة نهائية. هنا عندنا التقدم، هذا 0 إكس ماكس. إذا هنا كنكتبو معادلة التفاعل. إذا هنا كيتكرر دائما، اللي كتغير هي معادلة التفاعل. إذا هنا كنكتبو جوج Al زائد 3 Ci دو بلس nous donne 2 Al3 plus 3 Ci. كنقسمو مع الزائد مع السهم قد جوج مرات وكنقسم مع الزائد. هكا كل نوع ولات عندو الخانة ديالو. الآن بالنسبة للخانة الأولى كنجيبها من المعطيات. إذا عندي بالنسبة للألومنيوم 0.54. إذا ما عطاونيش كميات المادة غادي نحسبهم، نسميها لي N1. كميات المادة البدئية الألومنيوم نسميها N1. كميات المادة البدئية السي او بلس نسميها N2. حتى نحسبهم من بعد، إلا وقفت على الحساب نحسبهم. إذا هنا 0 0. إذا هنا شنو غيصبح عندي؟ داكشي كان عندي في الأول كنقسم المعامل ونضرب في إكس. إذا N1 ناقص جوج إكس. هنا N جوج ناقص هنا المعامل 3، إذا ناقص 3 في إكس. إذا هنا تولي عندي جوج إكس وهنا
3 إكس. هنا غادي شنو غنديرو؟ نعاودو نفس السطر، إذا إن واحد ناقص جوج إكس ماكس، إن جوج ناقص 3 إكس ماكس، جوج في إكس ماكس 3 إكس ماكس. هكا مشينا لجوج وصفي ديال التفاعل، وبقانا الآن باش نحدو إكس ماكس و إكس فينال. الآن غادي تحديد إكس ماكس هو المتفاعل المحيط. لقنا كنديرو الاحتمال ديالنا، إذا كان شكون المتفاعل الأول عندنا؟ الألمنيوم. إذا كان AL هو المحيط، فإن لقنا هادشي مكتوب في السطر الأخري، إن واحد يعني كمية المادة ديالو في الأول، إن واحد ناقص جوج إكس ماكس كتساوينا صفر. هذا كيعني لنا إكس ماكس كتساوينا إن واحد على جوج. لنحدد إن واحد كمية المادة البدئية للألمنيوم. إذا هنا بالنسبة للألمنيوم شنو عطاونا؟ عطاونا الكتلة. إذا كاين علاقة بين الكتلة وكمية المادة، إذا إن واحد كتساوي لنا أم على الكتلة المولية الألمنيوم. شحال الكتلة اللي خداو؟ 0.54 نقسموها على الكتلة المولية الألمنيوم غنكون في المعطيات هي 27، غنلقاوها هي 0.02 مول. إذا نعوضو في إكس ماكس غتكون هي 0.02 على جوج، غتكون 0.01 مول. القيمة الأولى في إكس ماكس إذا كان الألمنيوم هو المحيط غتكون هي 0.01. الآن غنديرو الاحتمال الثاني، إذا كان المتفاعل الثاني اللي هو أيون النحاس الثاني، إذا CO2+ هو المحيط، فإن هادشي اللي في الآخر إن جوج ناقص 3 إكس ماكس كتساوينا صفر. إن جوج شنو هي؟ هي كمية المادة البدئية ديال هذا، يعني هي كمية المادة البدئية ديال CO2+. لنحدد إن جوج. نعلم أن إن جوج كتساوي لنا التركيز ديال CO2+ في الذل، لأن هذا أيون مذاب في المحلول. إذا كيكون في المحلول كيكون عندنا التركيز. إذا كان عندك التركيز كتقدر توجد كمية المادة بالعلاقة ديال كمية المادة كتساوي التركيز في الحجم. إذا كتساوي لنا التركيز ديال هذا، كنجيو نشوفو العلاقة استيراد المحلول، لأن هنا CO2+ هنا مكتوب قدامه واحد مكاينش شي رقم، إذا التركيز CO2+ غيكون هو التركيز المحلول. كتساوي لنا سي في الذل كتساوي لنا 0.5 الحجم في اللي هي 30 10 أس ناقص 3. إذا كتجينا هي 3 هذه هي 15 10 أس ناقص 3، كتجينا تقريبا واحد 0.015 مول. هذه هي إن جوج. إذا إكس ماكس في الحالة هذه نديروها هنا. هنا خرج إكس ماكس هذا. إذا كانت إن جوج ناقص 3 إكس ماكس كتساوي صفر، كيعني بأن إكس ماكس كتساوي إن جوج على 3. ندوز هذه هنا ونقسمها بثلاثة، إن جوج على 3. إذا تجينا هي 0.015 على 3. إذا إكس ماكس في الحالة هذه تساوي 0.005 مول. هذه 0.01 مول وهذه 0.005 مول. قبل ما تقارن ما نديروش الخطأ تقول لي هذه هي الصغيرة. قبل ما تقارن بعدا رد عدد الأرقام بعد الفاصلة موحد. هنا عندك 3 الأرقام بعد الفاصلة وهنا جوج. إذا نزيد هنا واحد الصفر باش يبقى عندك 3 الأرقام بعد الفاصلة هنا و3 الأرقام بعد الفاصلة باش تكون المقارنة واضحة. إذا هنا ولات عندك 0.010 وهنا 0.05. إذا الصغيرة هي هنا. إذا إكس ماكس إذا التقدم الأقصى للتحول الحاصل هو إكس ماكس كتساوي لنا القيمة الصغيرة 0.005 مول. وشكون اللي عطاني هاد القيمة هادي؟ هاد القيمة هادي جبناها من هاد المتفاعل هذا. هاد القيمة هادي جات من هاد المتفاعل، وهاد القيمة هادي ديال 0.010 جات من هاد المتفاعل هذا. إذا القيمة الصغيرة هي إكس ماكس، واللي عطاني في القيمة هو المتفاعل المحيط. والمتفاعل المحيط هو سميتو CO2+.
سؤال 3 قال كيستنتج كميات المادة للمجموعة في الحالة النهائية هي اللي خلينا كنقصدو بها حصيلة المادة. إذا نعطيو حصيلة المادة حصيلة المادة. مقدرش ناخد حصيلة المادة، أنا نحسبو الفينال ديال النوع الأول اللي هو الألمنيوم، نحسبو الفينال ديال النوع الثاني اللي هو سي اي 2 بلس، ونحسبو الفينال ديال الناتج الأول اللي هو ال 3 بلس، ونحسبو الفينال ديال النوع الأخير نحسبو هادو عاد نرجع نكمل. إذا هنا شنو عندك هنا مكتوب في الألمنيوم؟ إذا هي إن واحد ناقص جوج إكس ماكس. إن واحد حسبناها قبل هي 0.02 ناقص جوج في إكس ماكس هي هادي، إذا جوج في 0.005. هادي هي تجينا 0.01، هادي ناقص هادي غتبقى 0.01 مول. الآن كمية المادة النهائية ديال سي 2 بلس هي هادشي مكتوب هنا، هي كتساوي لنا إن جوج ناقص 3 في إكس ماكس. إذا إن جوج راح حسبناها قبيلة، إن جوج هي هادي 0.015 ناقص 3 في 0.005. غتجينا هي صفر. علاش؟ لأن هذا هو المحيط. الآن فينال ديال سي اي 2 بلس كتساوي لنا 0 مول لأنه هو المحيط. الآن فينال ديال الألمنيوم هو هادشي مكتوب هنا، هو جوج إكس ماكس. إذا جوج إكس ماكس كتساوي لنا جوج في 0.005 غتجيك هي الفينال ديال أ ال 3 بلس، غتجينا هي 0.01 مول. 0.010 0.010 هي 0.01. بقات لنا النوع الأخير اللي هو النحاس. إذا الفينال ديال سي ان فينال ديال سي كيساوي لنا 3 إكس ماكس كيساوي لنا 3 0.005. إذا هي 0.015 مول. هذه الفينال ديال سي. هكا عطينا حصيلة المادة ديال كل الأنواع الكيميائية الموجودة في المجموعة الكيميائية خلال الحالة. سؤال 4 الآن قال احسب التراكيز المولية النهائية للأنواع الكيميائية في المحلول. إذا التراكيز المولية النهائية للأنواع الكيميائية الموجودة في المحلول. إذا نبدأ أولا نحددو شكون هي الأنواع اللي كتواجد في المحلول. الأنواع اللي كتواجد في المحلول هي الأيونات هذه أ 3 بلس و سي 2 بلس. بالنسبة للألمنيوم جسم صلب، بالنسبة للسي جسم صلب. هنا كناخذ الأنواع. إذا النوع هو أ 3 بلس. إذا الحساب التركيز ديال النوع الكيميائي هو اللي كنرمزو له هكا أ 3 بلس، هذا هو التركيز ديال النوع، والحالة النهائية غندير اف، والتركيز ديال سي 2 بلس النهائي. هذا هو رمز ديال التركيز، وهذا هو اللي كيعني في الحالة النهائية كنضيفو الحرف اف. إذا بالنسبة للتركيز شفناه في الدرس السابق بأن التركيز كيساوي لنا كمية المادة على الحجم. إذا التركيز نطلع هنا الفوق نبدا هنا. إذا نبداو بالأول بالنسبة ل أ ال 3 بلس. إذا التركيز النهائي ديال أ ال 3 بلس، التركيز عقلنا عليها مزيان، التركيز كيساوي كمية المادة على في. وإلا كان النهائي كناخد كمية المادة النهائية. إذا التركيز النهائي يكون هو كمية المادة النهائية على الحجم. كمية المادة النهائية حسبناها هي هذه، هي 0.01. الحجم المحلول، الحجم المحلول هو 30 مليلتر. إذا المحلول كنجمع داك السوائل اللي ضفتها تما في وسط التفاعل كلهم وكنشوف الحجم المجموعة شحال. إذا هنا عندنا الحجم ديال المجموعة كلها هو 30 مليلتر. إذا 30 في 10 أس ناقص 3 كيساوي لنا داخل هادي شكاين هو 0.33 مول لتر موازن. الآن غنشوفو بالنسبة للنوع الثاني اللي هو سي 2 بلس. إذا بالنسبة ل سي 2 بلس، إذا التركيز ديال سي 2 بلس هو هذا، النهائي كنزيدو كلمة اف هنا، حرف اف. إذا كيساوي لنا
كمية المادة النهائية ديال سي دو بلس على في هنا 0 على 30 10 أس ناقص 3 اللي كتساوي لنا 0 مول 3 موان زان. هذا هو التركيز النهائي ديال سي دو بلس.